الإمام الأكبر الأستاذ الدكتور أحمد الطيب شيخ الأزهر الشريف بتفعيل الدور الدعوي لواعظات الأزهر الشريف وزيادة فعاليات تواصلهن مع الجمهور خاصة من فئة السيدات باعتبارهن أكثر احتياجا لهذا النوع من التواصل. أطلق مجمع البحوث الإسلامية أول قافلة دعوية نسائية لواعظات الأزهر الشريف إلى محافظة البحر الأحمر، شارك فيها واعظات من مختلف محافظات الجمهورية. يأتي اهتمام الأزهر الشريف بإطلاق مثل هذه القوافل النوعية انطلاقا من رؤيته الاستراتيجية بشمول الجانب الدعوي والتوعوي لمختلف فئات المجتمع، خاصة وأن هذه الاستراتيجية تتوافق مع خطة الدولة في بناء الوعي المجتمعي لكل الفئات، بما ينعكس على الارتقاء بالمستوى الفكري ومواجهة المفاهيم الخاطئة والأفكار الشاذة التي تسعى للنيل من استقرار المجتمع وأمنه وسلامته. استمر عمل القافلة على مدار أسبوع كامل لتنفيذ برنامج دعوي شامل في مختلف مناطق محافظة البحر الأحمر، حيث استهدف البرنامج الكثير من تلك المناطق داخل المحافظة، والتي من أبرزها النادي الاجتماعي وبعض الجمعيات بمنطقة الظهار، كلية التربية، ومراكز الشباب كمركز شباب الغردقة ودور رعاية المسنين ومركز علاج الإدمان، وزيارات لبعض المدارس والمعاهد بسفاجة والغردقة وقصور الثقافة والمكتبات والمستشفى العام. كما ضم برنامج القافلة مساعدات عينية تقدم إلى الفئات الأكثر احتياجاً. وأوضح الدكتورة إلهام شاهين مساعد الأمين العام لشؤون الواعظات أن القافلة تلبي رغبة فئة مهمة في المجتمع، وهي فئة السيدات، باعتبار ما تحتاج إليه هذه الفئة من معرفة بجوانب فكرية متعددة، سواء ما يتعلق منها بجانب التربية الأسرية وفق معايير وقيم منضبطة تحقق الوفاق الأسري في المجتمع، أو ما تحتاج إليه المرأة عموما من معارف تلبي احتياجاتها الشخصية وتجيب على استفساراتها الخاصة، والتي قد تستشعر فيها الحرج وتحتاج إلى عنصر دعوي نسائي يوضح لها ما التبس عليها من مفاهيم. اختتمت قافلة مجمع البحوث الإسلامية التوعوية الشاملة لواعظات الأزهر إلى محافظة البحر الأحمر فعالياتها بعد تنفيذ برنامجها الدعوي على مدار أسبوع كامل. ومن جانبه وجه الأمين العام لمجمع البحوث الإسلامية دكتور نظير عياد الشكر لمحافظ البحر الأحمر اللواء عمرو حنفي والإدارات المركزية لمؤسسات ووزارات الدولة المختلفة على تعاونهم المثمر مع القافلة وتيسير تنفيذ برنامجها الشامل في مدن متنوعة بالمحافظة، مشيرا إلى أن ذلك يعكس رسالة مهمة تؤكد على أن رقي المجتمع وتنميته لا يتحقق إلا بمشاركة جماعية مخلصة. كما شهد برنامج عمل القافلة ترحيبا من جانب القائمين بالمحافظة خاصة من الشباب، حيث تضمن البرنامج انتشار واعظات الأزهر الشريف المشاركين في القافلة في أماكن متنوعة للوصول إلى فئات مختلفة من المواطنين. اهلا بحضراتكم مشاهدينا في اخر فقرات برنامج منبر الازهر. والحقيقه دائما الازهر الشريف يقدم كل ما هو نافع وكل ما هو مفيد وكل ما هو يقدم اضاءه واناره جديده. واعظات الازهر الشريف في مده قصيره جدا استطاعوا ان يقدموا النموذج الامثل للمراه في الاسلام من خلال التواجد الفعلي، من خلال الاستماع الجيد والرد بشكل قائم على نواحي علميه وفيها حاله من حالات الاثبات والثبوت وحاله من حالات العلم الوفير الذي يتمتع به كل منتسب
لهذه المؤسسة العظيمة. حقيقة على مدار فترات وحلقات كثيرة جدا في برنامج منبر الأزهر كانت لنا مشاركات وكانت لنا استضافات هنا في البرنامج لمجموعة من الواعظات يعني قدموا كل ما هو نافع. دكتورة إلهام شاهين الأمين العام الحقيقة قدرت أنها تصنع هذا الجيل برعاية طبعا كريمة من فضيلة الإمام الأكبر. والحقيقة حضراتكم لما تستمعوا للواعظات هتدركوا كل كلمة أنا قلتها أنهم على قدر كبير جدا من العلم والمعرفة والتواصل، وهذه هي النقطة الأهم. شرفني أن يكون معايا في هذه الحلقة الواعظة أماني أحمد من واعظات الأزهر الشريف. أهلا بحضرتك فندم مشرفانا. وأيضا الواعظة آية السيد من واعظات الأزهر الشريف. أهلا بحضرتك أستاذة آية. أستاذة آية، يعني قبل أن نتحدث عن يعني دور الواعظات ونتحدث عن القافلة وهي أول قافلة من واعظات الأزهر الشريف تتجه إلى محافظة البحر الأحمر، كنا عايزين نتكلم على دوركم. والحقيقة في هذه الأمور لا نتحدث عن الأمور الحياتية، الأمور المرتبطة بالعمل، ولكن نتحدث عن جانب آخر. كيف تحدث القرآن الكريم والسنة النبوية المطهرة عن الدور التوعوي والدعوي للمرأة، وأنها وسيلة هامة جدا وفعالة في نقل المعرفة وأيضا اكتساب مجموعة من الأمور التي تساعد في نشر كل ما هو قيم ومفيد. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا نحمد الله سبحانه وتعالى على نعمة كوننا من واعظات الأزهر الشريف، فهي تشريف وتكريم من الله سبحانه وتعالى إن احنا كنا في هذه المكانة. وهذه المكانة والمهمة ليست خاصة بالرجال فقط، بل بالنساء كمان جانبا إلى جانب. وده ليس كلامي ولكن هو كلام الله سبحانه وتعالى، فقد قال الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. صدق الله العظيم. الآية واضحة جدا إن الرجال بجانب النساء جانبا إلى جنب في الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى، وفي هذه المهمة يعني إن احنا بندعو الناس وخاصة النساء، لأن النساء هم أكثر ناس محتاجة الدعوة من النساء. وكان في حالة من حالات التحرج لما تيجي تسأل جداً. وعظ رجل يعني. وصلاح المرأة إذا صلحت صلح المجتمع كله. صحيح. وكان في عهد النبي صلى الله عليه وسلم إن المرأة في كافة الجوانب وفي كافة المجالات وخاصة الدعوة. وده أكثر تطبيق لقول النبي صلى الله عليه وسلم عندما قال: إنما النساء شقائق الرجال. فيعني هم النساء لهم دور، ودورنا مهم إن شاء الله كدعوة، وهو تكريم من الله سبحانه وتعالى، ومهمة نسأل الله سبحانه وتعالى أن هو يعيننا عليها إن شاء الله. آمين. اللهم آمين. أستاذة آية، الحقيقة يعني دور حضراتكم يعني لم يقتصر فقط على المحاضرات الأونلاين أو المكاتب المغلقة، لكن حضراتكم تنزلوا للناس في أماكن كثيرة جدا، وأصبح الآن في حالة من حالات السفر يعني أو الانتقال إلى محافظات بعيدة. محافظة البحر الأحمر هي محافظة يعني لها طبيعة مختلفة، يعني تعتمد على السياحة وتعتمد على المدن السياحية، وأيضا فيها أماكن نائية. كيفية التعامل وكيفية ترشح حضراتكم لهذه القافلة، وكان أول حاجة جت يعني في تفكير حضرتك وانت يعني تستعدي لهذه المهمة الصعبة جدا والسهلة يعني في نفس الوقت، ولكن الدعوة إلى الله يعني يعني تحمل الإنسان أمانة كبيرة جدا. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا بنحمد الله إن هو يسر لنا انطلاق أول قافلة دعوية نسائية إلى أكثر المحافظات تعطشا لوجود واعظات. صحيح. محافظة البحر الأحمر. صحيح. لأن البحر الأحمر لا يوجد فيها واعظات. عشان كده فضيلة المساعد الأمين العام لشؤون الواعظات دكتورة إلهام محمد شاهين أول محافظة اختارتها لانطلاق
أول قافلة دعوية نسائية كانت محافظة البحر الأحمر. والحمد لله لقينا دعم كبير من فضيلة الإمام الأكبر لحرصه الشديد على نشر تعاليم الدين الإسلامي الوسطي، وثقته الكبيرة الحمد لله في واعظات الأزهر الشريف. انطلقت أول قافلة دعوية لمحافظة البحر الأحمر، وشرفنا بمصاحبة الأمين العام لمجمع البحوث الإسلامية الدكتور نظير عياد، ومصاحبة الدكتورة إلهام محمد شاهين. الحمد لله انطلقنا إلى محافظة البحر الأحمر، وكان في تعاون كبير جدا من أهالي المحافظة، وتعاون كبير من محافظ البحر الأحمر اللواء عمرو حنفي. الحمد لله يسر لنا أعمال القافلة. الدكتورة إلهام محمد شاهين رشحت 11 واعظة للقافلة، قافلة البحر الأحمر. تلقينا الخبر طبعا بصدر رحب، يعني احنا بنتمنى نوصل للناس في بيوتها، يعني بنتمنى ندخل لكل حد في بيته نوصل له الدعوة. الدعوة دي رسالة الأنبياء والمرسلين، يعني دعوة الأنبياء والرسل رسالة يعني هي واجبة في حقنا، احنا لازم ندعو إلى الله سبحانه وتعالى. فطبعا تلقينا الموضوع بصدر رحب، مبسوطين جدا ان الدكتورة إلهام رشحت 11 واعظة لهذه القافلة. بدأنا نحضر ازاي؟ احنا بدأنا نشوف، حضرنا في كذا موضوع، في كل القضايا الاجتماعية، الزوجية، القضايا الفقهية، كل حاجة خاصة. يعني احنا دورنا ان احنا ننزل للمجتمع ومشكلات وندور لها الحلول. دلوقتي شايفين القضايا المستجدة والقضايا المشاكل اللي بتطرأ على المجتمع، مش بس قاصرين على الأحكام الفقهية، لا كل حاجة خاصة، مش بالنساء بس، كمان بالرجال. يعني احنا الحمد لله لما رحنا قافلة البحر الأحمر، رحنا الحمد لله كان في تنظيم مسبق وتنظيم كويس جدا من المحافظة على الأماكن اللي هنروحها ونتم زيارتها. رحنا أماكن كتير جدا، مؤسسات حكومية، رحنا جمعيات أهلية، رحنا جمعية الهلال الأحمر، رحنا جامعات، كلية التربية وكلية الألسن بجامعة في هناك في البحر الأحمر، جامعة الوادي الجديد. كان بيحاضر لنا شباب، يعني كانوا الحاضرين شباب وبنات، مش بس بنات. ورحنا مدارس لغات ومدارس عامة، رحنا معاهد، رحنا مدارس تمريض، رحنا دور رعاية أحداث ودور رعاية مسنين. فالحمد لله رحنا أماكن كتير، ما كناش قاصرين ان احنا نحدد موضوع. احنا كنا بنحضر موضوع قبل ما بنروح نلاقي الفئه مثلا مختلفه. فئه الاطفال ليها موضوع نتكلم فيها، السيدات باعمارهم كمان، مش السيدات بوجه عام، الشباب بنحاضرهم في موضوعات خاصه. حتى بعد ما بنحاضر الموجودين بنفتح باب الاسئله. صحيح. باب الاسئله مش بيبقى مقتصر في ان انت تحضر موضوع وتروح، لا ده بيبقى متفتح في جميع المجالات. صحيح. واسئله يعني فيها حاله من حالات المفاجاه يعني وعدم الترتيب يعني. واحنا بصراحه لقينا ترحيب جدا منهم، هم كانوا فعلا متعطشين لان يلاقوا واعظات بالنسبه للسيدات، يلاقوا بنت جنسها، يعني عايزه مرأة تتكلم معاها في الامور الخاصه، تتكلم معاها في اللي هي عايزاه. وفعلا لقينا كده هم كانوا محتاجين جدا للموضوع ده، واتكلموا معانا في الامور الخاصه بيهم، حتى المشاكل الزوجيه والامور الخاصه بالامور الزوجيه. السيدات كانوا مبسوطين جدا بينا، يعني كمان الرجال كانوا موجودين في المحاضره. احنا ما كناش مقتصرين على السيدات بس، لا رجال، ما كانش في تحيز. لا ما كانش في تحيز. احنا الحمد لله كان بيحضر لنا رجال ونساء واطفال وشباب وبنات. فالحمد لله، وكانت قافله ناجحه جدا ومميزه، لان احنا كنا بنشتغل صبح وبالليل، وكنا يعني بنبذل اكبر جهد عشان نوصل الدعوه اللي احنا رايحين. يعني احنا جايين من محافظات مختلفه، 11 واعظه من محافظات مختلفه، عشان نوصل الدعوه دي، وعشان نحس ان احنا عملنا حاجه وان احنا فدنا المجتمع. والحمد لله كان في جمهور كبير، لان كان في زي ما قلت لحضرتك تنظيم مسبق. فالحمد لله كان في جمهور كبير حاضر، وده كان بيشجعنا ان احنا نتكلم وندي اكتر ما عندنا. الحمد لله. يعني ربنا يوفقكم باذن الله، وحضراتكم يعني بتقدموا دور مهم جدا ويعني مؤثر، والحقيقه يعني لا احد يستطيع ان ينكر الدور اللي حضراتكم بتقدموه. لكن استاذه آية، يعني في الحديث عن التواصل مع الناس ومع فئه السيدات، وحضراتكم يعني بتحاولوا تشكيل وعي الاطفال او الاجيال القادمه من خلال ايضا مجموعه من الندوات والمقابلات مع الأطفال. الحكاية اختلفت، يعني مثلا هل البحر الأحمر
كان ليها مشكلات معينة، كان ليها أسئلة معينة، كان ليها حالة من حالات الاهتمام بجزئية معينة، ولا هناك مجموعة من الأسئلة المتشابهة المتطابقة بين السيدات في كل الأماكن اللي حضراتكم زرتوها؟ دي الحقيقة ان احنا لما قابلنا فئات كتير مختلفة من اهل الغردقة. اهل الغردقة اغلبهم اصلا من الصعيد، فهم جايين بالموروثات بتاعة الصعيد نفسها، من بعض المشاكل كالعنف الأسري وكالختان وكل المشاكل دي. فدي كانت الموروثات عندهم سألنا فيها كتير جدا ولم تتغير. لما احنا اتكلمنا باسم الأزهر كان في رد فعل ان لا، هم قالوا لنا كده. طب انتوا سألتوا مين؟ يعني مشكلتنا في المجتمع ان احنا بنروح نسأل غير أهل العلم، فهو تقول ده فلان قال ده مش عارفه ايه. فهي لما قلت اتكلمنا باسم الازهر كان في رد فعل مختلف وثقه، والناس كانت مرحبه ومطلعه كل اللي في قلبها، وكانت خايفه. ويعني وخصوصا كمان البنات في سن صغير، حتى لو ما قابلناش اهليهم كان عندهم خلفيات من الاهل بيسالوا عنها، هو ده صح؟ طب هو ده غلط؟ طب نعمل ايه؟ وانهي طريقه صح؟ فده كله قابلناه في الغردقه هناك. وبصراحه الناس طيبين وعلى الفطره، وعندهم استعداد للتغيير. ولكن الأسئلة مثلا المتعلقة مثلا يعني المشكلات الأسرية، هل كان في يعني استجابة؟ هل يعني مثلا السيدة وهي يعني بتسأل ازاي تتعامل مع جوزها، هل حضراتكم بتشوفوا السؤال طبعا بيختلف؟ يعني في حد بيبقى عنده إصرار انه يغير من حياته، او لو عنده مشكلة في جزئية معينة انه يغيرها حتى تستمر الحياة بطريقة يعني فيها هدوء. هل السيدة في محافظة البحر الأحمر عندها رغبة حقيقية أو تعطش لمعرفة الطريق الصحيح أو الطريق السليم للتعامل مع زوجها وأسرتها بشكل صحيح؟ ده حقيقي. احنا اتكلمنا في الموضوع ده، وعملنا محاضرة خاصة بالنساء في كذا مكان، وكان ردود الفعل منهم تقول أنا كنت واقفة على الطلاق، أنا كنت عايزة أعرف إيه اللي عليا وإيه اللي مش عليا. فأنا وقفت، يعني كلهم من ردود الأفعال بتاعتهم قالوا ان احنا غيرنا وجهة نظرنا، ان احنا كان في طلاق وقررنا ان احنا نتراجع عنه بسبب التأثير ما قال الله وقال الرسول. واحنا ما بنقولش كلام جديد، ده احنا بنقول الحقوق والواجبات اللي هي فعلا من الشرع، مش اللي هو يعني المجتمع اللي هو عايش فيه او ما يقوله الناس. فكان ردود الفعل بتاعتهم كويسه جدا ما شاء الله. محتاجين فعلا النصيحه اكتر ما انت بتدي حكم شرعي، لا هم بيبقوا محتاجين للنصيحه. يعني كانت السيدات بتاخدنا مثلا على جنب، انا في مشكله بيني وبين زوجي بطريقه معينه، انا بيني وبين حماتي، انا بيني وبين سلفتي، انا يعني بتحكي المشكله وهي يعني محرجه، فلقيناها لا بتتكلم بصدر رحب وبتحكي المشكله. فاحنا بنقدم النصيحه عن طريق الشرع، يعني احنا مش بنقدم نصيحه كانها قاعده مع جارتها، لا صحيح. ده هو وهي واثقه فينا، واثقه في وعظات الازهر، واثقه في الازهر مؤسسه الازهر الشريف، فكانت بتسمع النصيحه وهي فعلا لا مقتنعه. وكنا فعلا بنسيبها بعد ما بندي النصيحه ان هي لا تمام انا خلاص انا هبدا اتغير. واحنا كمان عشان قاعدين في لجان الفتوى سواء في المحافظات او في لجنه الفتوى بالجامع الازهر، فاحنا بيقابلنا مشاكل كتير وبيقابلنا نماذج. فالحمد لله الحمد لله احنا بندخل في جانب شرعي وجانب نفسي وجانب سلوكي، مش بس الشرعي بس، يعني احنا بنتكلم معاها حتى في الجانب السلوكي والجانب النفسي، بندخل لها من الجوانب دي. وهي عشان احنا ست زيها، يعني احنا السيدات ففاهمين عاطفتها قد ايه، وفاهمين هي بتفكر ازاي، وفاهمين العاطفه انها بتغلب اوقات كتير قوي عن العقل في التصرف. فبندخل لها في الحته دي وبنهودها بقى، وايوه انت عندك حق وكذا وكذا، ونبدا بقى نقول لها طب الحلول البديله ايه. فاحنا كنا رايحين فعلا عشان العنف، نتكلم في العنف الاسري لان ده شائع جدا الفتره دي. فالحمد لله يعني تطرقنا في الموضوع ده، ولقيناهم ان احنا قبل ما حتى ما نتكلم نتطرق في موضوع الختان هم اللي بيسالونا، لانهم هم اللي بيسالوا في الموضوع ده، هم فعلا محتاجين يعرفوا بالظبط. يعني هو الازهر الشريف هو اللي هيقول بقى احنا نعمل كان ايه. عادات وتقاليد فعلا مؤثره على كان في فئه معينه في محافظه البحر الاحمر، المناطق النائيه كان عندهم عادات وتقاليد لا كانت محتاجه تتصحح فعلا يعني. فالحمد لله قدرنا نعمل ده قبل ما نغادر المحافظه يعني. طب انا اسالكم سؤال الصراحه، يعني اتقال لي يقول لك وعظات الازهر الشريف يعني هيبقوا يعني
في حاله تحيز كده للست شويه وهيقوي الستات على الرجاله. هل ده بيحصل؟ لا يعني خالص. ولا انتوا عندكم، وانا عارف الاجابه، بس يعني عندكم حاله من حالات الذكاء انكم تستقطبوا الست بالظبط. وتهدوها بالظبط. وتفهموها صح ايه اللي ليها وايه اللي عليها. بالظبط، وده اللي بيحصل فعلا لما بيجوا لنا لجان الفتوى او احنا بنروح لهم في مكان زي القافله كده. لما بيجوا يحكوا لنا احنا بناخدها فعلا زي ما حضرتك قلت، بنستقطبها وبنكلمها بهدوء. ايوه طب كذا، ونبدا بقى لا نكلمها في حقوق الزوج، ونكلمها في حقك، في حقه عليكي ايه، ونكلمها في الاسره هتستقر ازاي، وفي الحلول اللي ينفع نقدمها ليها. بناخدها بكلام سلس الاول وبسيط قبل بقى ما نقول حرام وحلال. لا بنكلمها بهدوء خالص، وهي يعني في منهم اللي بيستجيب وفي منهم اللي بيبقى عنده عند شديد، وبعد ما بيمشي بيرجع لنا تاني. يعني في لجان الفتوى في ناس كتير كانت بتقابلنا عندها عند شديد لا وهو كده، وبيبقى هي في عايزه تقنعك بوجهه نظرها. وفي طرف ثالث مثلا بيبقى مأثر عليها من اهلها او حد بيأثر عليها، فهي لا بتاخد بعنده ترجع لنا بعد ما فعلا تلاقي لا انت عندك حق، اصل انت انا لا اعرفها ولا هي تعرفني، انا مش عايزه غير مصلحتك والصح. فبنبدا نلاقيهم رجعوا تاني وحابين يسمعوا تاني، فالحمد لله يعني بنبدا نأثر. مفيش تحيز خالص، بالعكس ده احنا دايما اوقات كتير بنيجي عليها في سبيل انها تحافظ على بيتها واسرتها بما يرضي الله ورسوله. ده اللي مطلوب من حضراتكم، يعني الحفاظ على كيان الأسرة. أستاذة آية، يعني لسان حال أهل البحر الأحمر يعني حاجتين: انتوا كنتم فين من زمان، وهترجعوا لنا امتى تاني؟ يعني اكيد الناس وهم بيستقبلوا يعني واعظات الازهر الشريف، وانا عارف لحضراتكم يعني على قدر كبير جدا من العلم ومن المعرفة، واهتمام كبير جدا من فضيلة الإمام الأكبر والدكتورة إلهام شاهين، يعني مع حضراتكم في كل لحظة وفي كل أمر. حتى في فترة الكورونا كنت حضراتكم يعني على تواجد مستمر مع الناس من خلال المنصات ومواقع الأونلاين. ده حقيقي، وكان احنا في اي لقاء كنا بنديلهم استبيان بيكتبوا فيه الاقتراحات، هم عايزين ايه، شايفين تقييمهم ايه للواعظات. فاغلب كل الاستبيانات اللي كان ردود الفعل بتاعتها ان احنا محتاجين واعظات، محتاجين قوافل تانية، عندنا اسئله كتير، بيحصل مستجدات مش عارفين نسال فيها مين. وحتى هم غير يعني الاستبيانات كان شفويا منهم، فرحانين بينا جدا، عندهم متعطشين لده من ده كتير. فاحنا ما نعرفش والله الخطة الجاية هتبقى فين، بس ان شاء الله بعد نجاح القافلة دي هيبقى في قوافل تانية لأماكن كتير برضو محتاجة، وهيكون ان شاء الله البحر الأحمر هيكون لها نصيب، لأن مفيش فيها واعظات. صحيح. طب التواصل ازاي في الفترة دي؟ يعني التواصل ازاي مع اهل محافظة البحر الاحمر؟ يعني حضراتكم يعني اديتوا المهمة في فترة زمنية، لكن انا عايز اتواصل. انا عايزه اقول لحضرتك ان الحمد لله بعد ما خلصنا القافله احنا كان في ناس بتاخد ارقام تليفوناتنا، بحيث ان لو في مساله حبت تعرفها او في حاجه استجدت عليها، خصوصا زي ما بقول لحضرتك الناس اللي كانت بتسالنا في الامور الزوجيه والخلافات الزوجيه كانوا طب عايزين رقم حضرتك عشان لو احتاجنا اي حاجه. المدرسات اللي في المدارس واللي في المعاهد كانوا طبعا بيتواصلوا معانا عشان واخدين ارقام تليفوناتنا. فبعد ما خلصنا القافله احنا بيجي لنا اتصالات يوميه اللي هو انتوا كده خلاص، يعني انتوا كده مش هتيجوا تاني. ان احنا كنا بنروح المكان مره واحده عشان نروح اكتر من مكان، فكنا بنروح المكان مره واحده. فلا طب انتوا خلاص كده مشيتوا، يعني انت مش هتيجوا تاني. فهم محتاجيننا مش مره واحده مش هتكفي اكيد. صحيح. حتى لو ادينا قدر كبير من المعلومات او اللي هم محتاجينه، هم خلاص حبوا وجودنا. يعني كانوا بيقولوا لنا حتى الاطفال اللي كانت بتفضل تعمل مشاكل وعايزه بقى تهرب من الحصه، لا تعالي لنا تاني يا مس، عايزينك تاني معانا، باسلوبهم الجميل. تواصلوا معانا والحمد لله بنقدر نديهم لو في فتوى هم محتاجين يعرفوها بنقدر نديهم الحمد لله. ففي اتصال لحد الان مع كل واعظه اكيد، يعني كل واعظه من 11 واعظه الحمد لله في تواصل مع كل واعظه فيهم، ارقام تليفوناتنا معاهم قدر كبير، يعني نقدر نعمل اللي احنا نقدر نعمله معاهم. وفي طبعا اديناهم وسائل التواصل الاجتماعي، اديناهم صفحه واعظات الازهر، اديناهم روابط الزوم وجروبات الواتس، فاديناهم كل الحاجات اللي يقدروا يتواصلوا بيها معانا على جروبات الواتس والتليجرام والزوم والتيمز. فالحمد لله قدرنا نديهم حاجه يستفيدوا بيها من بعدنا، يعني لحد ما يبقى ان شاء الله في لقاء تاني باذن الله. ولكن هو ممكن سؤال يعني يكون غايب عن البعض، يعني حضراتكم يعني نقدر نقول كده بشكل بسيط يعني مش موظفين، يعني مفيش وقت معين مثلا للوظيفة من الساعة كام للساعة كام ده أنا ملتزمة بيه، لكن حضراتكم في أي وقت
ممكن اي حد يتصل بيكم علشان يحصل على المشوره، ويبقى في حاله من الاستعانه الفوريه. انا عندي مشكله دلوقتي، يبقى انا عايز اكلم حد من واعظات الازهر الشريف. ويعني السيدات على طول بيبقى في حاله من التحرك السريع، يعني مش هيصبروا لغايه ما حضراتكم تتوجهوا الى مقر العمل في اليوم التالي. التعامل بيبقى ازاي؟ وحضراتكم عندكم الحياه الشخصيه يعني الخاصه بيكم، يعني بتقدروا توفقوا ازاي بين العمل كواعظه ومسؤوله عن بيت؟ زي ما انا قلت في البدايه، استشعارنا ان هو ده تكريم ومهمه من الله سبحانه وتعالى ان احنا في المكان ده، فان احنا متحملين مسؤوليه الناس دي. احنا مش حاسين ان احنا في وظيفه وبنخلص عملنا ونمشي. احنا محتاجين نتعلم كل يوم، ومحتاجين نرد على الناس ونستقبلهم ونسمع منهم. فاحنا بنحاول نوفق قدر الامكان، وخصوصا السيدات بتطيل في السؤال بتاعها. يعني مثلا تكلمني تسالني في سؤال فتفضل تسرد لي الاحداث لحد ما توصل للسؤال. فانا بحاول اختصر على قد ما اقدر علشان اقدر افيدها، وعلشان الحق ممكن يحصل مصيبه. يعني انا لو سبتها من غير رد او ما ردتش عليها، ما انا يمكن يحصل مصيبه ولا حاجه. فبنحاول نرد على قدر الامكان، او نهديها لحد اليوم التاني، نسمع منها او نسمع من الاطراف، نقول لها هات الطرف التاني معاكي، سواء كان ده في لجان بيحصل؟ فتوى. في لجان الفتوى. انما مش في خصوصا في يعني المشاكل الزوجيه لازم نسمع من الطرفين. لازم يكونوا الطرفين موجودين، لان هي هتحكي من وجهه نظرها وهو اكيد هيبقى عنده وجهه نظر تانية، فاحنا مش هنحل. صح. وحتى في دلوقتي وحده لم الشمل دلوقتي بقت متاحه في كل المحافظات. فاحنا لازم نسمع من الطرفين عشان يبقى في حل. عمري ما هي هتتكلم من وجهه نظرها وهو من وجهه نظره، فلو كل واحد لوحده احنا مش هنوصل لحل. صحيح. فبنسمع من الطرفين. لو استدعى الامر ان هم يجوا، لا بنطلب ان الطرفين يجوا، لازم نسمع منهم. بيجي لنا اكيد مسائل ميراث كتير في سواء هاتفيا او عبر رساله. مسائل بقى من النوع اللي هو خاصه بالنساء شويه بيكلمونا احنا فيها. فالحمد لله دور المراه مهم جدا، مهم جدا في الدعوه. طبعا الوعاظ ما شاء الله عليهم قايمين بدور كبير، بس دايما النساء عايزه من بنت جنسها زي ما قلت لحضرتك، عايزين نساء. والنبي صلى الله عليه وسلم فعل كده لما جت له واحده تسال عن طريقه الغسل من الحيض. فلقاها ان هي اجابها، ولقاها ان هي محتاجه المزيد، فوجهها الى السيده عائشه رضي الله عنها. فنساء مهمه جدا في الدعوه. النساء مهمه جدا، لان هي قادره توعظ زي الراجل بالظبط، وبالعكس قادره تدخل في مشاكل السيدات والامور الخاصه بيها بدون تحرك، فقادره تفيد الفئه دي من السيدات. صحيح. اتفضلي يا استاذه. يعني احنا كنا بنتكلم على يعني حاله التوفيق بين حياتكم الشخصيه وبين العمل، لان حضراتكم في اي وقت ممكن يكون في حاله من حالات الاتصال او الاستعانه في مشوره معينه. هل حضرتك عندك تقييم كده لمحافظات مصر؟ يعني الوجه البحري، يعني محافظات الوجه البحري مشاكلها ايه؟ هل السيدة بيبقى عندها حالة من حالات التفاهم أو عايزة فعلا تحل المشكلة؟ محافظات الوجه القبلي هل هناك مشكلة تعصب شديد مثلا من الرجال والسيدات بيبقوا عايزين حالة من حالات التواصل أو حالة من حالات المعرفة؟ يعني أكيد حضراتكم عندكم معرفة كاملة بمحافظات مصر. هو عشان أنا أصلا من محافظة دمياط، وبنزل بقى في أرض الواقع. في قبل كورونا كنا بننزل المساجد، ودلوقتي بننزل معاهد والمدارس، فعندنا تواصل مع الناس. المشكلة العامة في الأسر دلوقتي هي فكرة الطلاق، إن أي اتنين بقوا الوقت بينهم مشكلة بقوا بيروحوا على طول للطلاق من غير ما يشوفوا إيه اللي وصل للطلاق، أو إيه الحلول اللي ممكن تكون غير الطلاق. فهي دي مشكلة عامة في مصر كلها بتقابلنا الحقيقة. فكرة الزواج المبكر دي بتبقى غالبا في الصعيد. في وجه بحري يعني بقت أقل شوية. فكرة الطهارة الخاصة بالنساء هي دي أغلب الأسئلة اللي بتتوجه لنا الحقيقة. إزاي أقدر ألتزم في الصلاة؟ إزاي أحس بالصلاة وأحس بحلاوة الإيمان؟ دي من أهم الأسئلة اللي بتجيلنا من الناس، إن هي حاسة إن هي في فجوة بينها وبين التدين. فإحنا بنحاول نقرب لهم، نقول لهم يعملوا الخطوات علشان يحسوا بنتيجة إيجابية في الحياة بتاعتهم. الأسئلة متنوعة ومختلفة، وبيسألونا في مشاكل اجتماعية، وإزاي أتعامل مع الأهل. كل ده يعني بيتسأل لينا في الناس اللي بنقابلهم في مختلف
لكن الفئات. السيدة اللي بتلجأ لحضرتك يعني بتبقى عارفة تقيميها، يعني هي عارفة ان السيدة دي عندها اتجاه انها فعلا تحل المشكلة، ولا هي مقتنعة بوجهة نظرها وعايزة بس يعني ايه، حالة من حالات يعني السند الشرعي عايزه بس انها. تعرف منك هو اعملي ده كده صح. بالظبط، بيجي فعلا كده. حضراتكم عندكم بقى القراءة اه يعني طبعا، احنا اهم حاجه المبكرة لهذا طبعا الأمر. حال المستفتي اللي قدامنا لازم نعرفه كويس جدا قبل ما نديله الفتوى. انا ممكن ادي لحضرتك فتوى ما ينفعش اديها صح لشخص غيرك في حاله مختلفه، ممكن صح يبقى نفس السؤال صح بس حالته مختلفه عن حاله حضرتك. صحيح. فبيجي لنا فعلا سيدات بتبقى عايزه بس تقول لها اتطلقي، مم. او ايوه ده انت فعلا انت عايشه في حياه، انت ازاي عايشه كده، مم. جايه ولما بنقول لها خلاف كده انت ازاي، انا قلت انه انا عايزه حكم شرعي، وبتبدا بقى تتذمر اللي هو لا انا مم. كنت جايه اسمع حاجه معينه. صح في فعلا سائل بيجي يسال انا عايزه اسمع كده بس، صح. خلاف كده لا انا مش هقبل بده. مم. فاحنا بنعرف الحال المستفتي اللي قدامنا، وما بنتعصبش على حد او نقول له انت لا، بناخده بالراحه خالص وبنتكلم معاه حسب تفكيره وحسب حالته وحسب هو محتاج ايه. ممكن حضرتك تتقبل مني كلام غيرك ما غيرك صحيح يتقبلوش، فانا لا، انا بتكلم بلغته هو، بتكلم بطريقه تفكيره، بتكلم بالحاجه اللي هو هيقدر يستوعبها. فبيجي لنا فعلا حالات كده خصوصا في موضوع الطلاق والمشاكل الزوجيه، ولا انا عندي حل، ولما بنطلب منها زوجها يجي بنلاقي ان هي لا خالص ما كانش عندها حق خالص في اللي هي بتقوله. بنبدا نسمع كلام تاني منه نعرف ان هي لا، ما والموضوع ما يستاهلش. ممكن بيبقى في موضوعات ما تستاهلش خالص للطلاق، ففعلا اول حل بيلجأوا ليه هو الطلاق دلوقتي. اي مشكله لا طلاق، طلقني، او انا عايزه اتطلق، او تبدا ترفع قواضي كتير. عشان كده الحمد لله فضيله الامام الاكبر عمل حاجه جميله جدا، هي وحده لم الشمل. فالحمد لله دي قدرت تعالج مشاكل كتير دلوقتي بين الازواج والمشاكل الاسريه عامه يعني. فالحمد لله ربنا يوفقكم. والحقيقه يعني انا عايز اسال حضرتك استاذ ايه سؤال. يعني من اسباب الطلاق هي اسباب ممكن تكون ظاهريه اللي هي متعلقه بالزوج او الزوجه، او اسباب التقليديه اللي هي التدخل الاسري، او الاسباب الخفيه. يعني مثلا تلاقي الاصدقاء، تلاقي مواقع التواصل الاجتماعي وحاله التزييف للواقع، ان في ناس تبقى يعني حزينه جدا تبان اللي هي سعيده جدا وانها على توافق اسري كبير، فانا اشوف الحال كده فابدا اتذمر على الحال اللي انا عايش فيه. يعني تقدري حضرتك تقولي لنا الاسباب ايه الحقيقيه لمساله الطلاق؟ الأسباب الحقيقية هي أولا بتبدأ من التربية، ان يكون في خلل في التربيه، ان يجروا مثلا ورا المظاهر، ان انا عايزه اتجوز اصلا علشان المظاهر ويبقى شكلي العام قدام الناس عامل ازاي. ان هي ما هيش لكن عارفه. تكوين اسره والحفاظ على الاسره دي بقت يعني مستبعده يعني في بعض الاحيان. في بعض الاحيان يعني، وده منتشر، وده حقيقه. انا يعني في بنات تقول انا مش عايزه اتجوز غير بالمظهر الفلاني والمكان الفلاني، فهي عندها احلام وطموحات عاليه عن الواقع. ففكره ان الواقع وخصوصا وسائل التواصل الاجتماعي دلوقتي عملت بينا فجوه، ان كل الناس بقت عايزه تبقى زي فلان، المستوى المادي زي فلان، فكل المظاهر دي عملت خلل في النفوس الضعيفه. هو الناس اللي هتتاثر دي ما هي الا النفوس الضعيفه. صحيح. النفس القويه صحيح. اللي عندها رضا وقناعه وعندها اخلاق ودين ثابت، عمرها ما هتهزها المظاهر. صحيح. هترجع للاصل علشان ترجع الحياه وتعيش الحياه الصح اللي ربنا يرضاها، وتكون في طمأنينة وسكينة إن شاء الله. يعني ربنا يوفقكم، ودايما نسعد بلقائكم ونسعد بالإنجازات اللي حضراتكم بتقدموها على أرض الواقع. يعني بشكرك جدا الواعظة آية السيد من واعظات الأزهر الشريف على تواجدك معانا في برنامج منبر الأزهر. الواعظة أماني أحمد بشكرك جدا وشرفتينا، ودايما نسعد بلقاء حضراتكم في أمور جديدة وفي أطروحات يعني بيسعدنا بها مجمع البحوث الإسلامية ووعظات مجمع البحوث الإسلامية. ودائما يعني نقدم التحية والتقدير للقائمين على هذا الأمر، وخاصة دكتورة إلهام شاهين. بشكركم وبشكر السادة المشاهدين، ودائما حفظ الله مصر وأهلها وجيشها وأزهارها الشريف. والسلام عليكم ورحمة الله.